السلام عليكم، واش الدراري واش الدريات، معكم خوكم احمد الزيرو. فيديو جديد و plan جديد و motivation جديده. اخوان، عارف راسي كنتعطل عليكم وكندير معكم الفالطه، هذا ما كان الخوت. بزاف عليكم، شكرا بزاف على التفاعل، شكرا بزاف على ال support ديالكم، شكرا من القلب القلب. هي فين كنتواجد في اكبر اوتيل في مدينة الرباط. شفتوه كيف ما كتشوفوا، ها هو، شفتوه، ها هو. vraiment شي حاجة اللي واعرة بزاف بزاف. ان شاء الله كنتمنى شي نهار ندخل ليه وندير فيه شي vlog. هذا ما كان الخوت، ما تسكيبوش معنا la vidéo ويلا معاه. وانا عارفك دابا ضارك راسك وباغي تعرفني اشنو كندير هنا في مدينة الرباط. تبع الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تعرف شنو كاين. تبعوا من الدقيقة الاولى حتى الدقيقة الاخر ويلا معاه. دابا الدراري والدريات، انا حاليا كنتواجد في مدينة الرباط، ال Gaming Expo ها هو يا الدورة الاولى ديالو اللي اول عام كيتنظم. صراحة الاجواء vraiment واعرة بزاف بزاف. هذا ما كان الخوت. انا دابا راه حاليا دابا غادي ندخل من الباب. صراحة طبقت جميع القوانين ديالي، دخلت لل site، تشيكيت ال ticket ديالي ها هي، عمرت toutes les informations ديالي ها هما. احنايا دابا غاديين، احنايا badge ديالنا visiteur. صراحة التنظيم عندهم واعر بزاف بزاف. احنا غاديين دابا، وبغيت نقول صحاب ال sécurité تعاملوا مع الشباب، تعاملوا معاهم، ما تبقاوش تصوروا عليهم. هذا الشيء ما كان الخوت. دابا لقيتوني راه وصلت ال Gaming Expo ها هو. وقفوني صحاب ال sécurité، وقفوني في الباب، بداو تيقلبوا لي الشكاره، شي صحابهم مدخل معايا شي حاجه. الله يهديكم ال sécurité، ديروا معنا عقلكم وديروا معنا عقلكم. راه مالنا حنا، راه حنا غير الشباب، حنايا جينا لل Gaming Expo. صراحة vraiment الاجواء واعرة بزاف بزاف. هذا ما كان الخوت. وشنو غنقول لكم، ما تسكيبوش معنا اللحظه، عيشوا معنا l'ambiance. هذا ما كان الخوت. خوت، كيف ما كتشوفوا دابا انا حاليا كنتواجد في البلاصة ديال ال gaming، معايا خويا احمد ها هو. بكم. خويا احمد، كي جاك هادشي هذا؟ يعني المغرب ولا عنده افاق في المجال ديال ال gaming. المهم هذاك الشيء واعر الدراري. يوصل للعالميه. ان شاء الله حنا دايرين بالباله ان شاء الله. المهم الشباب كلشي بالباله. تحية للدراري، dédicace لاي واحد. كلمة اخي احمد. خويا، هادشي فرحانين بهادشي اللي وصلنا به. ال gaming غادي كيزيد في المغرب، الجيل على جيل كيفهم بلا ال gaming. اللور كيدير الحركات. تحيه. تحية للدراري تيقصروا ال gaming. ديما رازا. شكرا لاي واحد كاين بالباله. جميلة جدا. اجواء جميلة ولكن الزحام، كنا غندخلوا غنديروا بلاصتنا سموحات. كيف ما كتشوفوا دابا الدراري راه غادي ندخلوا بلاصة ال gaming، احسن بلاصة في مدينة الرباط. تحية الدراري. هاد الزيرو هذا غني عن التعريف. هاد الزيرو هذا كيدخل جميع البلايص ويدخلهم زيرو وديرها شي حاجة اللي vraiment كتكون spéciale في الفيديو. تقدر تشوفني في هيلتون، دور دور عندي لهنا، تقدر تشوفني في احسن الفنادق وفي احسن المطاعم اللي تقدر تشوفني في مدينة سلا وفي مدينة الرباط، وعلاش لا ما تشوفوناش في اوروبا وجميع القارات. دابا حنا كنتواجدوا هنا، صراحة vraiment الاجواء واعرة بزاف بزاف. وريهم السي احمد، وريهم الاجواء. كيف ما شو هاد البلاصة هادي خياليه، فيها الناس البرجوازيين، الناس عندهم العاقه، عندهم الحبة. باش نكون انا خفيف على القلوب ديالكم، كنت بغيت نصور لكم بزاف ديال الحوايج في هاد l'hôtel هذا، ولكن ما قدرتش انني نصورهم بسبب انني اول حاجة خصني ناخذ autorisation من عند ال directrice ديال la communication. صراحة vraiment الاجواء واعرة بزاف بزاف، كاينين بزاف ديال الحوايج اللي vraiment واعرين بزاف. خويا احمد، حاول تهبط عندك الكاميرا، ما تديوش عليا الدراري، هذاك الشيء خاص spontanément، خارج من القلب القلب. هنايا البلاصة اللي كياكلوا فيها، تيقصوا فيها مخصوص يا اخي احمد، ضروري طبيعي. هنايا بلاصة l'animation كيكون. يوري ديو. المهم الدراري، صراحة دازت الاجواء واعرة بزاف بزاف، كانت première édition اللي في الرباط. تحية للدراري واحد واحد، اي واحد كيقصر les jeux، bon courage ليكم. حاجة هاد البلاصة اللي كان كيصور لكم خريطة المعرض l'expo floor. هنايا ملي كتدخل وملي كتخرج، صراحة هادشي واعر بزاف بزاف. يلا معايا. هنايا كيتواجدوا مطاعم، تاكوس، بانيني، بيتزا، مارغريتا، تاكوس poulet، تاكوس viande hachée. اجواء اللي ما شريت بزاف. بلاصة الندوات، خويا احمد تبعني. هاد البلاصة هذه هي ديال les stands اللي كيكونوا فيهم الندوات. صراحة الاجواء واعرة بزاف بزاف، خصكم تجيو للرباط باش نتوما تعيشوا الحياة وتعيشوا اللحظه. وريهم اخي احمد، وريهم الاجواء واعرة بزاف. دابا غادي نمشيو لبلاصه الندوات كيف ما كتشوفوا. Il a été primé régulièrement, il a 24 ans d'expérience et un fort impact stratégique et opérationnel sur la production de jeux vidéo. دابا كنحاول نوريكم غير الاجواء ونحاول يعني ما نضيعش ولا قطعه. Il a parlé de صراحة vraiment واعر هادشي. de la musique. صحاب ال côté technique داير خدمتو، تحية لكم. الدريات، حنا غادي تكون la fin ديال الفيديو. عجبكم الفيديو ديروا like، abonner، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. وبالنسبة لكم الدراري، بغيت نقول لكم راه الزيرو غيبقى ديما غني عن التعريف، والشعار ديالنا راه من العالم نار العجب. وكيف ما غادي نقول لكم واحد الحاجة الاخرانيه، راه واخا الزيرو راه غادي نبقى ندخل البلايص الواعرين واحسن البلايص غادي تشوفوني فيهم، وراه من العالم نار العجب. برا با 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 با. السلام عليكم.